معناها médicinal، معناها produit médicinal 100%، ينحي الشقاق وينحي ساقين يدين. الشحات نتاع الوجه وينحي الغربي، وثم des problèmes اللي هما تنحاو به 100%. تخدم وحده تاع الجلدة، خاص في تاع الجلدة. خاص في الجلدة. D'accord. مرة مسكين جاني شرطي، شرطي بيخدم بشلاكه ما يجيش دنيته كلها، وجايبينه الغريبة هنايا في المطار. حطيته normalement يمشي en parallèle مع ماء البحر، يغطس في ساقيه في الماء البحر، وبعد تالي يشيح ساقيه مليح مليح ويضرب الجليسيرين. الجليسيرين. Dégagea له ال produit، المشاكل اللي عنده في ساقيه 100%. بعد عامين جاني راجل ما نعرفوش شكون هو، يبوس فيه من هنا ومن هنا، قال لي الله يرحم والديك. انا بربي باش نسالك، عندكش حاجة كيما الفيكس معناها؟ عندي خير من الفيكس. لا انت ال rhume ولا لا؟ شوف نقول لك حاجه، في جيبي ديما تلقى عندي.